عليكم. معكم سهام من قناه سهام فلوق. نهار جديد وفيديو جديد. هذا النهار هذا غادي ناخذكم معايا الكينبروك ايلاند ليك اللي كيبعد على مدينه كالغري بجوج سوايع تقريبا. اليوم صباح الجو زوين، غادي نشارك معكم الخريجه كلها. ما شاركتش معكم التحضيرات لانه ديجا شاركتهم معكم. رجعوا الفيديوهات السابقين باش تشوفوا التحضيرات اللي كندير قبل ما كنمشي لشي ليك. غير واحد الملاحظه بانه القناه ديالي ما غاديش يكونوا فيها فقط غير الخرجات، غادي يكونوا فيها فلوغات، غادي يكونوا فيها وصفات للوجه، وصفات للطبخ، غادي يكونوا فيها تنظيم، تحفيز، يعني نحفزوا بعضياتنا. غير هاد الايام بغيت نستغل الوقت ونستغل الجو الزوين ونديكم معايا باش تعرفوا على مقاطعه البرتا وبالذات كالغري وتدوزوا معايا وقيد زوين، لانه الناس هذا الصيف ما سافرناش للمغرب، ما سافرناش لشي بلاصه اخرى، فقلنا علاش لا ما نستغلوش الوقت ونشوفوا ونتعرفوا على هاد المقاطعه هذه وناخذكم معنا. فبقاو معنا ان شاء الله باش ندوزوا النهار مع بعضياتنا. وهذه هي الدخله ديال كينبروك ايلاند بروفينشال بارك. بغيت نصور لكم من الدخله باش البنات اللي في البرتا ولا في كالغري بغاو يجيو لهاد البارك وريتهم بالضبط الدخله. المهم دابا حنا واقفين لانه كاينين الناس دايرين اجراءات، وهذا غير بالنسبه للسلامه ديال الانسان، وهذا اللي بغى يسول على شي حاجه فهم واقفين يجاوبوا الناس على الاسئله ديالهم. في الدخله ديال البارك كاينين واحد الفولونتيرز متطوعين كيسولوك واش جايه هنا باش ديري الكامب ولا جايه باش دوزي النهار، وكيقولوا لك بالضبط فين خاصك تحطي الطوموبيل ديالك، لانه كاينين الناس هنا اللي كيجيو وكيديروا كامبين كيدوزوا يعني سيمانه ولا اللي بغاو، او هنا بلاصه الكامب الناس اللي كيديروا الكامبين. اول مره البنات غادي نجي لهاد البارك، دونك ما عارفه عليه والو، غادي نكتشفوه مع بعضياتنا. وبين عامر غير هو زوين، الناس كيجيبوا لي كارافان ديالهم. وهذا هو الليك مني وصلنا ليه. شوفوا راه الرمله راه بحال راكم في البحر يا سيدي ويا لاله. ها نتوما المهم كاين الريح، الا ما سمعتوش الصوت مزيان سمحوا لي. كبير وغارق وفيه تواسع، زعما الناس اللي جاي لقى فين يجلس تبارك الله. صراحه الجو رائع وهاد الليك زوين بزاف. عبديله دراري كما العاده، الطبيله، الباربيكيو، دايرين بلاصه ديال الالعاب ديال الدراري الى يمشيو يلعبوا. وشكون بحالي الخرجه ديالها ما كتحلاش ليها من غير بريريت ديال اتاي؟ خليو ليا في الكومنت شكون اللي كيعجبها اتاي بحالي. المهم انا كتعجبني القهوه واتاي، وليني بحال هاد الخريجات كنحماق على بريريت اتاي. وخدينا هاد البوطه هادي بالنسبه للبنات ديال كالغري، راه كاينه في وولمارت. طيبنا على واحد البريريد نزيدو فيه النعناع من بعد ما تغدينا، ضروري خاصنا واحد البراد اتاي. حنا درنا النعينيعات وغادي يتشحر، جبنا شويه ديال الحلوى ونجلسوا نشربوا واحد الكويز ديال اتاي مع هاد المناظر هادو. شوفوا الجو زوين صراحه. هاد الليك هذا يستاهل يجي ليه الواحد يدوز فيه النهار
تقدروا تعوموا وتجلسوا مع راساتكم. هاد الليك هذا صراحه مختلف على اللي لاك الاخرين، كبير والماء ديالو صافي، حقا داير بحال البحر وفيه تواسع بزاف، فيه الطبالي بزاف، يعني عطا الله فين تجلسي. نتمنى يكون بان لكم مزيان لان كاين الشعب بزاف، ما عرفتش واش كيبان لكم. ودائما النظام كتلقاو البلاصه فين تلوحوا الزبل، كاين الناس اللي كيديروا فيه بحال الحفلات ولا اعياد الميلاد. هما الناس هنا بانين هادي كيلعبوا، وهنايا داك البحر الصغيور الناس راها كتعوم. بنات ديال البرتا اجيو ندوزو نهيا في هاد الليك، راه فيه حتى الكامب الا بغيتو تكامبيو راه عندكم الحق. المهم حنا جينا ندوزو غير النهار، شوفوا الماء شحال زوين. يلا سالينا الغدا، غادي ندخلو شويه نعومو، نديرو شويه الباطو. المهم الدراري يبدلو صافي، والماء ماشي بارد. كل مره كنجي نبغي نصور لكم، في الحقيقه ما منظر زوين بزاف والماء غادي وكيزيان، وكنقول نصور لكم تشوفوا الجو كيفاش داير. الجو سخون وغادي وكيعمر، الناس باقين يلا شي كيتغدا شي. ودابا الدراري قرروا باش يمشيو ياخذوا الباطو ويدخلوا يعوموا شي شويه. وعبد الاله غالي ها هو زيد جاي تا هو كيلبس شوفوا الشميشه ملي كطيح على الماء شحال كيولي الجو واعر. عبد الاله والدراري راهم دخلوا كيعوموا. وجينا لنهاية الفيديو، دوزنا واحد النهار زوين في الحقيقة. كنتمنى البنات اللي ساكنين كلهم في البرتا ولا في كالغري يجيو يشوفوا معنا هاد الليك هذا.